الخوت، لقيتوني دابا كنقطع في واحد الرخامه، غادي نديروها في واحد الشرجم، ياك؟ ونجيب لكم. بسم الله. ضروري نضيض الخوت، ضروري ومؤكد. لي كيفاش جاوني نضيض. بسم الله. Normalement خاص هذيك la machine au même temps كتكب الماء، فهمتي؟ باش الرخام باش ما يتشققش. Mais عندنا ال disque هذا كيقطع الرخام، فهمتي؟ Spécial ديال الرخامات. بقى فيها. كيف كتشوفوا الخوت، دابا هذه هي النتيجة ديال الرخام، voilà كيف كتشوفوا. انا نوريكم دابا في غادي نركبها. اجوا معايا باش نوريكم البلاصة اللي غادي نركبوها. الخوت، هاد الرخامه كيف ما كتشوفوا قطعناها. Normalement كتقطعش بهذيك la moule صغيره، ضروري خاصك dépanner. دابا غنركبوها في هاد البلاصه، شاف، غنركبوها في هاد البلاصه. شوفوا واش غادي يدخلوا ولا. بسم الله. دابا مزيان، voilà كيف ما كتشوفوا جات عبار كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ندير ليها ال kit، ومن بعد غادي ندير ليها ال kit باش تلصق في بلاصة ونفيني هاد الجناب كيف ما كتشوفوا. Voilà، في الاول كانوا هاد البلاستيكات كيف ما كتشوفوا، حيدناهم ودابا درنا هاد الرخامه كيف ما كتشوفوا، جات هي هذيك، تبارك الله عبارك.